طبعا في جامعات بتدي منح اكتر من كده بكتير. لو انت مش متابع، في فيديوهات تحت انا منزلها على روان يونيفرسيتي، مديها منحه قويه جدا. انت مش تدفع حوالي 6 7000 دولار في الترم، وده تحفه. ونفس الكلام برضو ده بينطبق على الجامعه بتاعتي، ممكن انزل عليها فيديو كامل ازاي انت تجيب المنحه بتاعه جامعه كالدويل اللي الجامعه اللي انا فيها. خليني اقول لك نصايح كده ايه بسيطه الناس اللي عايزه تقدم طلب جديد. اول ما تشوف الارقام بتاعه الجامعه ما تتخضش، اوعى تتخض. لازم تخش على السكولرشيبس والكونديشنز بتاعتها. يعني انت بتخش على السكولرشيبس، المنح الدراسيه بتاعه هو بص، في كل جامعه ليها صفحه كده كامله بتاعه المنح وبتاعه هتديك قد ايه لو انت عملت ايه. فكل الكلام ده سهل جدا انت تعرفه، وسهل جدا انت تحسبه. فما تتخضش من موضوع المصاريف وان انت تدفع قد ايه، وانت الموضوع ده مستحيل والدراسه مش مستحيل. مفيش حاجه مستحيله، تقدر ان انت تعمل الكلام ده كله، بس لازم تتبع الخطوات الصح اللي انت عايز تعملها.